السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه أجواء جميلة على شاطئ مهدية، أجواء جميلة جدا، بحر هادئ والجو يعني الجو يعني طقس كما تنقولوا حنا الطقس متعادل، يعني الطقس ليس هناك حرارة وليس هناك رياح، معتدل، معتدل. هنا كنشوفوا الهدوء، الناس الصائمين خارجين يوم الأحد بالطبع كاين عطلة الأسبوع، الناس كيخرجوا يتفسحوا. تنشوفوا الصيادين بداو كيتوافدوا في هذا الوقت هذا. جميل تشوف الطيور، تشوف الطبيعة خلابة حقيقة. كنتمتع لما كنجي أنا للبحر هنا، كنتمتع مزيان، كنتمتع بهذا الجمال ديال البحر، زرقة السماء وهدوء، يعني الإنسان كيلقى راحته، آية من آيات الله سبحانه وتعالى يذكر فيها الإنسان، يذكر الله عز وجل ويشكره على النعم ديالو. أنا من الهواية ديالي هي الصيد، صيد الأسماك. كنخرج البعيد، كنمشي للبعيد، كنمشي للمناطق، مشيت حتى للصحراء، مشينا لمناطق ديال العرايش، مناطق الشمال، مناطق الغرب، يعني خلاص الغرب يعني هو الإقليم اللي كنعيش فيه. فعلى طول يعني من حتى المولاي بوسلهام حتى العرايش، يعني هاد المناطق. وهنا اللي قريب يعني المهدية كيجي في الوقت اللي، ولكن أنا كنفضل المصائد الأخرى اللي هي بعيدة، لأن فيها بركة ديال الحوت موجود، وهادئة حتى هي، وطبيعتها جميلة، كتعرف على ناس آخرين وكتمتع هذا هو الأساس، الإنسان يبدل الروتين، يبدل الجو، وهذه نعمة من عند الله سبحانه وتعالى، نشكروا عليها يعني شكر، هذا شكر خاص، لأن شكون غادي يعطيك هاد النعمة هذه إلا كان إنسان كيملك غير واحد الشبر من هذا، دائما كيدير الأعذار ويقدر يعطيك، ولكن الله سبحانه وتعالى غني. الحمد لله، الحمد لله على هاد الهواية هذه وعلى هاد النعمة اللي عطاها لنا الله عز وتعالى في هاد البحر. بارك الله عليكم، إلى فرصة طيبة إن شاء الله.